ايام الفقر. بالتاكيد. ما شفتي المز الحلو الصار فات منا اجى. شفتي ايش قال؟ اجى سالني عنك وراح. ايش قال؟ ظل يتلفت منا ومنا مثل الحرامي. شفتي له؟ اكيد خبثتي. لا ظل هيك فاتح عيونه مثل البومه. الحكي صار ايش صار؟ ما سالك عني؟ قال لي هذا صاحبك الخشن خوش زلمة وينه؟ وانت منين اللي صاحب خشن؟ لا يعني قصدي هاي صاحبتك الاموره الحلوة وينها؟ قلتي له راحت الحمام. لا قلت له راحت شرم الشيخ الصيف، طبعا قلت له بالحمام. اقول لك ما طلبت تليفوني؟ طلبت تليفونك وطيت اياه يا عيني مبخوته وحظك بالمكان قابل مثل توفيقي. اوي ما علي بيك، ما علي بهذا الكلام، خل اشوف تليفوني وين تليفوني؟ يمكن بالجنطه، يمكن داز لي message. حياتي تليفوني ماكو، تليفوني وين؟ اقول لك ما شفتي تليفوني وينه؟ انت مو قلتي لي طية اياه، شلت التليفون وطيت اياه. طيتي تليفوني اليوم انا على ابو.